غتعطيك غا 8، ما بقاتش غتعطيك غا 10، وخصك 2 المليون ديال ال notaire، وخصك 2 المليون اخرى من تدبر عليها باش تكمل فلوس الضحية. البنكه غتعطيك غا 8، البوسطه غتعطيك 9، تولي خاصك 3 المليون اخرى. الا عطاتك البوسطه 9، 15000 ريال في الشهر، 14700 لمدة 25 سنة غنخلص فيها. الدار عندكم تما ملك؟ ها؟ ملك؟ كيفاش ملك؟ الملك لله، الملك لله، الملك لله. الواحد وعندنا ما كان الظلم، شكون اللي داير لينا؟ حنا ساكنين تما من 66، مزيود في السبيطار الصوفي. فين كنتي انت منين؟ انا ماشي ملكي هاد الاعوام كاملة، فين كنتي؟ يلاه جاي دابا. علموكم ولا ما؟ خويا هذه تكانه ديال القوات المساعدة، المحاربين القدامى اخويا، ما كاينش فيها ملك ولا ملك. محارب تقاتل على الصحراء، على البلاد، باش بزاف يتمشاو عليها. دابا يركب على موطور بيكالا ويكابري ويمشي لاخر يسوق الطوبيس، ويجي هذاك كيقول لي 4 المليون راه ديرها ماشي في الصحراء على قبل هاد البلاد هذه. حتى انا مستعد نموت عليها من دابا. شحال تقريبا من العائلة كاينه تما؟ بزاف اخويا، عائلة في الدرب كامل. باش كل حسب راس المقدم اللي غيكون عارف داك الشيء، انا ما تنعرفش. ممكن شي 1700، 500 دار. كانوا شي وحدين خرجوا في البقاع شحال هادي، عطاوهم بقاع. كانت شي جمعية ما عرفت كتخربق، المهم ما عرفتش انا داك الشيء بعيد عليا. انا كنهضر على دارنا، كنهضر على راسي وعلى دارنا، كنهضر على حتى شي واحد، على راسي على دارنا، صافي هادشي اللي كاين. رسالة واش توجه للمسؤولين؟ مسألة واضحة وباينة، شحال حنا كنقولوا نبقاو نعاودوها، شوفوا من حالنا، هادشي راه بزاف. هضر معكم على الناس راه قالوا لنا غنديروا لكم كريدي ب 10 المليون، ملي مشينا قبيلة قال هذا هو السؤال اللي بغينا نسولوك على البنكه. قال لك 4 شنو قالوا المليون لك؟ خصها تكون كاش. فين هي 4 المليون؟ انا عندي 100 ريال. 4 المليون كاش عاد باش يزيدوا. 4 المليون ها هي 100 ريال، شفتوها المغاربه، 100 ريال 5. شفنا حتى التليفون ديالك بعتيه، بغينا نمرتك بعتيه. انا بعت كل شيء، انا ما بقى لي والو، نبقى نجري عليهم في الزنقه، حمقوني، بلوني، سطاوني، باش اللي كيقولوا لي ما كيدخلوش لي عقلي. واخا ملي مشيتي للبنكه شنو قالوا لك؟ بغينا نعرفوا بالتفصيل. كاينه تم كلشي واجد، ناضي تم، ناضي كناضي. اش قالوا لك؟ قالوا لك خصك تعطي 4 كاش. قالوا لك اسيدي حنا غنعطيك، بعثت من البوسطه حيت قالت لي 25 عام. مشيت البوسطه هذه. مشيت للبيلسي قالت لي غنعطيوك 8، ولكن خصك 4 المليون اخرى تكون عندك، جوج باش تكمل الدار وجوج السجال والتحفاظ، يعني ال notaire. 4. ودابا انا عندي 4، انا قلب هاد الشكاره واش فيها شي 4 المليون، 4 تنخدو فلوس، واش عندنا الفلوس في المخاد حنا؟ كون كان عندك فلوس غتمشي تخلص وغتاخذ السير. زعما صاحبي كون كانوا عندي دوك 10 المليون شحال هادي غنمشي ندفعها صاحبي، راه باغي نخلي هذيك الدار لبنتي وجلاله الملك والوالي مهدي، هذيك الدار باغي نخليها لبنتي، انا ما باغيش ناخذ، لا انا ما عندي ما ندير بها. انا راه شفت وعفت في هاد البلاد صافي، شبعت، شفت كلشي، ركبت فيه وكلشي دخلت فيه وكلشي، اي بلاصة ما عرفتش خلينا. شفنا شي حوايج اللي قلتي لنا. شبعت تقامت هذيك الدار باغي نخليها لبنتي. قلتي لينا انا باغي بلادي، ما باغيش نمشي لبرا. باغي بلادي، عمري نخلي بلادي، ما كاين لا سبت لا مليليه، ما يكرهني حتى شي واحد في بلادي، نبقى في بلادي هنا. تدخلش ليا برا راسي انا كاع، تقول شي واحد نمشيو نحرقوا ولا نمشيو للصبليه ولا نجمع فلوس وهرب من هاد البلاد ما بقى فيها ما يديرش، نقول لا نبقى انا هنا، سير انت لو بغيتي تمشي، خلقني ربي هنا غنبقى هنا، انا ربي غيبغي يديني لهيه راه غيديني لهيه، غيدير لي السبب وغيديني. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات، like للفيديو ليصلكم جديد أفريك برايس.